شندوب والله ما تقول شندوب. شهد. جاي جاي. تعال تعال والله، تعال تعال، الله يساعدك. هلا، شلونك حبيبي؟ شلون زينة؟ شلون زين؟ والدتي وين؟ تعبتني والدتك والله العظيم، يعني كل ساعة اخذها للمرافق للحمام، يعني تعبتني. انا شلون بالله الى متى هيك وياها؟ اعتبار امك هي. ادري وما انا ابتليت بلوى، يعني انا من باريتها، يعني ما بيها حيل. انا والله انا بعد ابو حازم، لو هي بالبيت لو انا بالبيت بعد. شو الاختلاف؟ هي اعتبار خيمة، خيمة بالبيت خيمة. لا مشكلتك يعني لو هي بالبيت لو انا بالبيت، لو تحب شهوده لو امك. انا راح اروح لاهلي بعد مختاره، بعد ما اجي. لو تذب امك تذبها وين ما كان، انا ما له غرض بيها. هذا ذبيته شندوب ذبيته. والله مشكلتك يعني انا ما تعبت مليت يعني. وانا هاي اليوم ربتني وروح اذبها. حبيبي مشكلتك انا ما له غرض، يعني انا راح اروح انا والله لاهلي. قلت لك لو امك بالبيت لو انا بالبيت، بعد ما اتحمل، ما اتحمل. شنو امك 24 ساعة داريها اركض بيها هيك وهيك للمستشفيات، شنو يعني مليت انا، وين اروح؟ والدتي اذبها على مودك، عم بروح لهلك. روحي. رايحة والله. روحي توكلي. ما ابقى بالبيت. توكلي الله وياك. اخذ جارك وروحي، اخذ جارك وروحي. اذب امي، شلون اذب امي؟ تعال والله يو انا بالبيت يو امك بالبيت، ما اذب امي ولا اذب امي. شندوب والله ما تقول شندوب، تعال اذب امك. الو الله يساعدك شهد، شلونك؟ يابا فاتح حكيت، تعال تعال، راح الامر لله، راح اذب امي، اخذ البستان واذبها حتى ما حد يشوفها. يلا تعال وجيب الجهال وياك، جيبيهم، راح اذب امي، اخذ البستان واذبها. راح اذبها بالبستان حتى ما اخلي تشوفينها. يلا تعال خلي اخوش يجيبك ويجي. راح اذبها، احطها بالصندوق واذبها بالبستان، جيب الجهال وياك. يلا تعال تعال. يلا تعال. لا مر الله، شو اسوي؟ يلا. تمريت تمريت لن القبر بباب خويا يا ابن امي يا ابن امي. حجي الله يساعدك. شلونك حجي؟ هلا يما. انت منين جيت؟ منين جيت حجي؟ انا بعرف من هنا بالطرة. ابن شاو، ابن شاو، ابن شاو، ابن ابو حازم. ابو حازم، يا ابو حازم ابن العزيز قلبي. وذبك هنا؟ اولاده ما يدرون بيا. شنو السبب ذبك؟ لا ابو كرار يدري بيا ولا عدونا، كون يدرون بيا بهاي الحالة كان سووا. شنو السبب ذبك حجية؟ ذباني بعد على مود مرته. على مود مرته وذبك؟ على مرته ذباني. هاي اليوم تعبت، هاي الام تعبت، صقيت كذب وربيت. لو انها يا يما ليالي الهجر اسود، لو انها يا او ترى بنيت تشوف لها، لو انها يا ريد امي انا ريد امي ترد ساعة، لو انها لو انها من عمر العمر هنطي هديه، يا من عمر العمر انطي. هديه. ذبيت امور، ارتاحيت من عتها، ارتاحيت اسويها لي احسن لي، احسن لي. كل ساعة يا امي ومرتي بالضيم، مرتي تقول ذب امك، ذبيت وارتاحيت من عتها، احسن لي، مرتاح هسه. اغني انا الياويل. يا الله. فوت فوت فوت. لا اخوي انت كبير. لا لا السلام عليكم. هي تلا. ويا ابو حازم. شلونك؟ الله يسلمك. ويا اخونا هاي. شلونك؟ الله يسلمك. يا هلا باخوي. وين الغيبة هاي؟ شلون الصحة؟ الله يسعد اخويا، قواك الله، شلونك؟ شلون عافيتك؟ قواك الله، شلونك؟ قواك الله اخويا. زينين. وين مشتاقين؟ وسهلا، تفضل. يلا شلون يغاد؟ وسهلا الله يهديك، شلونك؟ طاق قلوبنا على امنا ابو حازم. احنا نريد نشوف امنا، اهم شيء. امنا. امنا اهم شيء لام. بعد اخوك. بعد اخوك حازم. هاي جاب له هدوم، ابو كرار جاب له هدوم. صفنت. والله صفنت. ها؟ ماتت. ماتت؟ لا والله امكم ذبيتها. تعال. ذبيت امي. امي جنة، امي نبضي وكل حياتي، واروح لك يا يما فدوة. امي شمعة، انت روحي، انت حبك يسري، واروح لك يا يما فدوة. جبنا هدوم لمنا. اسكت وادخل. وين ذبيتها؟ قل لنا وين ذبيتها؟ وين ذبيتها؟ ذبيتها. على مود مرتك. على مود مرتي. ايش قالت لك؟ شنو ليش علينا؟ ذبيتها، قالت يو انا بالبيت وهي امك بالبيت. ومشيت ورا مرتك وذبيت امنا. ذبيتها بعد شو اسوي؟ وش قالت لك يا بلا؟ حاط العباس وياك. بويا بعد شو أسوي؟ بويا. طحت فيها وين وذبيت امي. سويت دقه ما تسولف. المرة قالت هنا تكض امك وذبها. طحت فيها، خذيتها بسيارة ذبيتها. ذبيتها بالبستان. ذبيتها بالبستان. وشلون اعطتك روحك؟ بعد صار لك كم يوم؟ صار لي بالله 4 ايام. زين ولك انت هم أخوي. تعاتب. والاخوين تعال ليه؟ انت هم تعاتب. مو بيدي مو بيدي. جاش بيك. لا لا قل لي. لا لا بس قل لي، انت هم تعاتب. بيد مرتي. هم عليك عتب. بعد شو اسوي؟ وانت عود كبيرنا وهلا هلا ونعاين عليك. الوالدة الرب الثاني، رب انت ثاني. سويت من دهر شلون يذب المرة؟ وقفت لي انا بالبيت وهي ويا ما بالبيت. اقدر امشي بعد ابو كرار، بعد اخوك ما اقدر امشي. صار لي 4 بعد ايام. رجلي بادت. صار لك 4 ايام على مود مرتك تذب امنا. ويا. يعافيك الله والله. وذب امي. شلون هسه شو نسوي؟ وين نمشي؟ سويت من دهر، سويت من طرقاعه، بعد صار. شوف سويت اخويا ملك. اخويا بعد اخوك من هاليوم لا انا اعرفك ولا تعرفني، شنو ندور عليها؟ وين جزاك الله اسوي خير. نمشي وين؟ وين نلقاها؟ صار لي 4 ايام ذبيت بالبستان، اكو بستان مال ولا ويا من ويا شهوده؟ ويش- على مرتك هاي، مرتك غير؟ يعني قالت لك ذب امك. ما تدنا علي. ام عيالي. خلنا فوق أم قلبي. عيالي. والله العظيم كتلة. بيني وبينك العباس ابو حازم انت سويت من كنت دهر. موتي بالعباس موت. ابو حازم موتي وحق علي تعب شينا بعد لا انا اعرف ولا. يما يا يما وينك يا يما، يما بلياك الدنيا ظلمة، أخذت قلبي من مشيت حوق قلبي، فدوى روح طولك شال. اخوك ويمك هسه. موجودة. اي والله رحمه الله على والديك. فدوى قلبك. احنا بخدمة. صاحي ما بيها شيء. صار لي يومين من لقيتها، يومين هل موجودة عندك؟ تعال شوفني. فدوى قلبك. الله على والديك. قد دورت عليها. اي والله شلون بيا وجه نلاقيها والله. هلا وجه. هلا بيك. رحمه الله على والديك. طيب يما. هاي يما. ليه ذبك ابو حازم؟ ذبحنا ابو حازم على مود مرته. على مود مرته يا عبي العباس. اي والله يا عبي العباس. اخوي الله يشوفه. ابو كرار اخوي خليني افك خلقي ضايج. يا الله. هاي امي. تستاهل. هاي امي. تستاهل اليوم عادل. تستاهل يا اخوي. طيب يما يما يا يما يا يما يا يما يا يما يما يا يما يا يما يا يما. تستاهل. ما ردت غلط ردت خليفة يا هي بورت ابني البدايرة الصريفة يا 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 يما هذا الوقت واليوم اريد غيب ما اموت بس يرحى عين عيونه غيب خويا بكرير قاعد بذاك الصاب يومي اي والله يوم ويقول عبروا لي هدوم يا هذا العرك واليوم يوم يا غيب ما موت بس يرحى يا عين عيونه يا ابويا يا ما غيب مرت علي مرت علي ام تقول مرت علي بنت الخريه يا غيب وسلامه ردت علي اي مرت علي مرت علي ابويا مرت علي مرت علي بنت الخريه وسلام ما ذبت علي من شافت احوال رديه ما خيب ما موت بس يرحن عيوني يا ابويا. يا ابويا. خويا انا هذا حدي، لا وجزاك الله خير، وجزاك الله خير. الله خدمتكم انا. ابو علي الله يعطيك الصبر والعافية، وان شاء الله يخلوا وليداتك هذولي. الله يسلمك. وجزاك الله خير. واجب علينا هذا. والله العظيم فضلكم ما راح ينسوا بكرية. عندك شيء تعطيني؟ خلهم هناك شوي ان شاء الله. احنا بخدمتكم. يلا قوموا يما، قوموا يلا يلا. وان شاء الله بكم. يلا حجي. نعم. زدتوهم ابوي عبد الله، زدتوهم. جزاكم الله خير. الله ابو علي، الله يكثر من ذلك. وليلي صاروا علي ردت بس ما صحت الايام، وليلي صاروا علي، والوقت كسر جناحي، شلون اطير بلا يريد. ولي يا رب علي، والوقت كسر جناحي، شلون اطير بلا يريد. ولي يا رب علي.